الأولاد ما لهمش أب. كلمات قاسية كالخناجر ألقاها السلطان الطاغية ليبيع شرف زوجته في العلن أمام صرخات أطفال يرتجفون رعباً ودموع تنهار على أرض المحكمة. بدأت الجريمة التي لم يشهد التاريخ لها مثيلاً. في اللحظة التي ظن فيها السلطان الطاغية أنه أخرس لسان الحقيقة بلهيب خنجره، انقلب السحر على الساحر لتبدأ أعظم ثورة عدالة هزت عروش التاريخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلاً بكم في قناتكم قصص حقيقية تكشفت. قبل أن نبدأ هذه الملحمة الملهمة عن التغلب على التحديات وتنمية الذات، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم تحفيزنا اليومي لتغيير العقلية. والآن دعونا نكشف الأسرار. صرخت روهينا في قاعة المحكمة وهي تبكي بحرقة: أريد الطلاق من هذا الوحش، ارحموني. فنطق الزوج الطاغية السلطان أزادور ببرود زلزل أركان المكان: الأولاد ما لهمش أب، هؤلاء إليسوا أبنائي. ضرب القاضي ميرزا بمطرقته بقوة وهي يصرخ مذهولا: ماذا تقول أيها السلطان؟ كيف تنكر نسب أولادك؟ انهارت روهينا على الأرض مغشيا عليها من هول الصدمة، فكيف يبيع شرفها في العلن؟ بدأت الحكاية في كهف السلاطين المظلم، حينما خطط أزادور مع خادمه الماكر شامان للتخلص من زوجته دون منحها حقاً واحداً. قدم الخادم شامان وثيقة مزورة للسلطان تثبت كذباً وزوراً أن أولاده يعودون لأحد العبيد الراحلين. رفع أزادور الوثيقة المزورة أمام الحاضرين صائحاً: هذا هو الدليل القاطع، لقد خانتني مع خدم القصر. نظر القاضي ميرزا إلى السطور بعناية، فشعر برائحة مؤامرة تفوح من هذه الأوراق القديمة. نهضت روهينا فجأة وتلاشت دموعها لتحل محلها نظرة غضب مرعبة، ونظرت لزوجها قائلة: لقد نسيت عقاب الله يا سيدي. وفي تلك اللحظة ارتعش الخادم شامان في زاوية القاعة، وشعر أن سر الكهف الأسود أوشك على الانكشاف. التفت القاضي ميرزا نحو زاوية القاعة وصرخ بحزم: تقدم هنا فوراً يا شامان، وادعاءاتك بحاجة لتفسير الآن. خطى الخادم شامان خطوات ثقيلة ومرتجفة نحو المنصة، والجميع يترقب كلماته التي قد تقلب الموازين. نظر السلطان أزادور بغضب عارم نحو خادمه، وكأنه يرسل له تهديداً صامتاً بالموت إن نطق بالحقيقة. أخرجت روهينا من طيات فستانها حقيبة جلدية قديمة وصاحت: لدي هنا ما يثبت كذبهم، صندوق أسرار القصر. وضعت الحقيبة أمام القاضي لتكشف عن قطع ذهبية نادرة وخاتم سلطاني يحمل شعاراً لم يره أحد منذ سنوات. هذا الخاتم سرقه السلطان أزادور قديماً من الخزائن الملكية لإخفاء هوية الحاكم الحقيقي للبلاد. التقط القاضي ميرزا الخاتم بيد مرتعشة
واتسعت عيناه ذهولا حينما أدرك أن الخاتم يعود للسلطان الراحل المنكوب. تراجع السلطان الخائن أزادور إلى الخلف، واختفت علامات الكبرياء من وجهه، لتحل محلها رعب قاتل من انكشاف أمره. سقط الخادم شامان على ركبتيه باكيا وصاح: أعف عني يا قاضي العدل، هو من أمرني بالتزوير وتهديد العبيد. وهكذا انقلب السحر على الساحر وسط ذهول الحاضرين، وبدأت خيوط المؤامرة الكبرى تتكشف في قلب المحكمة. ضرب القاضي ميرزا بمطرقته من جديد وهتف بغضب عارم: أغلقوا أبواب القاعة فوراً، لا أحد يغادر هذا المكان. أغلقت الأبواب الضخمة بالمزاليج الحديدية، وحبس الجميع أنفاسهم بانتظار ما ستسفر عنه اعترافات الخادم. استشاط السلطان أزادور جنونا، وامتدت يده خفية تحت ردائه المخملي ليستل خنجراً فضياً لامعاً. اندفع الطاغية كالمجتاح محاولاً طعن الخادم شامان ليسكته للأبد قبل أن يفضح بقية الأسرار المدفونة. لكن حراس المحكمة تدخلوا في أجزاء من الثانية، واعترضت دروعهم الحديدية طعنة السلطان الغادرة. سقط الخنجر أرضاً وتطايرت الآمال، وتم السيطرة على السلطان وتكبيله وسط صرخات الحاضرين المذعورين. وقفت روهينا شامخة تنظر إلى جلادها وهو ذليل مكبل، بعد أن ظن أن قوته وسلطانه سيحميان باطله. التقط الخادم شامان أنفاسه بعد النجاة من الموت، وتابع اعترافاته: إن أولاد الأميرة هم الورثة الشرعيون لعرش السلاطين. وقف القاضي ميرزا مذهولاً من هول الحقيقة، فالقضية لم تعد مجرد طلاق، بل قضية حكم وعرش مسلوب. توجهت أنظار الجميع نحو ذلك الخاتم الذهبي الصغير الذي أصبح الآن المفتاح الوحيد لإنقاذ العائلة وضمان العدالة. التفت القاضي ميرزا إلى رئيس الحراس وأمره قائلاً: أحضروا أولاد الأميرة روهينا إلى القاعة حالاً. دخل الصغيران إلى قاعة المحكمة بخطوات خائفة، وعيونهما البريئة تتطلع حول المكان دون فهم لما يدور. ارتمت روهينا على الأرض وضمت طفليها إلى صدرها بقوة، وهي تبكي وتنادي بعدالة السماء التي أنصفتها. حدق القاضي ميرزا في ملامح الأطفال وفي عيونهم الرمادية التي تشبه تماماً عيون السلاطين الحقيقيين الراحلين. طأطأ السلطان الخائن أزادور رأسه خجلاً وذلاً بعد أن حاصرته الأدلة وضاع مكره أمام الجميع. صاح الخادم شامان وهو يرتجف: يا سيد القاضي، هناك صندوق سري آخر تحت عرشه يكشف كل أموال العبيد المنهوبة. وكان ذلك الصندوق يحتوي على سجلات نهب أموال الضعفاء التي أخفاها السلطان لسنوات طوال تحت عرشه الطاغي. وقف القاضي ميرزا معلنا نهاية الطغيان، وضرب بمطرقته ليعيد الحقوق الضائعة إلى أصحابها الشرعيين. سيق السلطان الخائن وخادمه الماكر إلى السجون المظلمة ليتجرعا مرارة العقاب الذي أذاقاه للعبيد والخدم. خرجت روهينا مع أطفالها إلى نور الحرية بعد أن تحولت دعوة الطلاق إلى ثورة عدالة ردت عروش السلاطين المظلومين. انتشرت أصداء المحاكمة التاريخية خارج الجدران، وتجمع آلاف الضعفاء والعبيد في الساحات ينتظرون مصير الطاغية.
طلت الأميرة روهينا من شرفة المحكمة العالية حاملة طفليها ليعلن القصر رسمياً للناس عودة الحق لأصحابه. تعالت صرخات الفرح وهتافات العبيد التي هزت أركام المدينة بعد أن تحطمت قيود الظلم التي دامت لعقود. وفي أعماق السجن المظلم جلس أزادور مكبلاً بالأغلال يتجرع مرارة الذل في نفس الزنزانة التي طالما رمى فيها الأبرياء. أما الخادم شامان فقد ندم أشد الندم خلف القضبان الحديدية بعد أن أدرك أن ثمن تزويره وشهادة زوره كان الهلاك الحتمي. تنفيذاً لأمر القاضي توجه الحراس إلى قاعة العرش وقاموا برفع البلاطة الحجرية السرية التي تقع أسفل كرسي الحكم تماماً. سحبوا الصندوق الخشبي الثقيل لتخرج إلى النور السجلات السرية والأموال المنهوبة التي تثبت كل جرائم السلطان المعزول. تفحص القاضي الحكيم ميرزا الأوراق بعناية ووقع على وثيقة ملكية جديدة تعيد الأراضي والحرية لكل الخدم والعبيد. عادت السكينة إلى حياة روهينا وجلست في حدائق القصر تراقب طفليها يلعبان بأمان بعد أن زال كابوس إنكار النسب إلى الأبد. فتحت بوابات القصر العتيق أمام الجميع لتنتهي حقبة العبودية المظلمة وتبدأ حقبة جديدة سطرتها شجاعة امرأة طالبت بحقها في المحكمة. لم تكتفي روهينا بالحرية بل جلست في مجلس الحكم لتوقع أول مرسوم ملكي يقضي بتعويض العائلات المتضررة من بطش السلطان. وفي تلك الأثناء قاد الحراس القاضي ميرزا عبر ممر سري قديم لاكتشاف الجناح المخفي الذي عذب فيه معارضو الحكم سابقاً. عثر القاضي الحكيم في هذه الغرفة المهجورة على سجلات قديمة تكشف أسماء مئات الخدم والعبيد الذين سجنت عائلاتهم ظلماً. ومن وراء قضبان زنزانته كان أزادور يستمع لأصوات الهتافات في الخارج، فكان يضرب سلاسله بالجدران بجنون ندماً على طغيانه. أما الخادم شامان فقد أيقن خلف الجدران الباردة أن خدمة الطغاة لا تحمي صاحبها أبداً عندما تشرق شمس العدالة. أعلن المنادون في كل أرجاء الساحات عن صدور العفو الشامل وإعادة كافة الممتلكات المنهوبة للخدم والعبيد بأمر من المحكمة العليا. بحثت روهينا مع القاضي ميرزا خريطة البلاد لترسيم حدود القرى الجديدة التي خصصت لإيواء المستضعفين والفقراء. بدأت الحياة تدب في عروق القرى المنسية، وشرع الناس في بناء بيوتهم من جديد بفضل الأموال المستردة من خزائن الظالم. تطلع طفلا روهينا إلى المستقبل بعيون بريئة ملأها الأمل بعد أن تم تطهير عرش أجدادهم من دنس الخيانة والتزوير. وقفت الأميرة روهينا تراقب شروق الشمس الجديد وهي تدرك أن صرختها في المحكمة غيرت مسار التاريخ وحمت أولادها إلى الأبد. جلس القاضي ميرزا في غرفة السجلات العتيقة ليدون السطور الأخيرة في الحكم القضائي التاريخي الذي سيغير وجه المملكة. بدأت عملية تطهير واسعة النطاق في الممرات السرية، وتم القبض على بقايا الأعوان الذين ساعدوا في تزوير الأنساب وسرقة العبيد. وفي زنزانته المعتمة تملك الرعب قلب أزادور وهو يسمع وقع أقدام الحراس تقترب، معلنة عن موعد تنفيذ العقاب العادل. بكى الخادم شامان ندما خلف القضبان وهو يرى كيف تبرأ منه الجميع ولم ينفعه الذهب المزيف الذي جناه من باطله.
اجتمع الخدم والعبيد الأحرار في قاعة القصر الكبرى ليتسلموا وثائق حريتهم وسكوك أراضيهم التي حرموا منها طوال حياتهم. أشرفت الأميرة روهينا بنفسها على توزيع الحقوق لتؤكد للجميع أن القصر صار ملاذاً للعدل وليس وكراً للمؤامرات. وفي ميادين المدينة تعالت أصوات المطارق وهي تحطم السلاسل الحديدية وأطواق العبودية لتعلن نهاية عهد الاستعباد للأبد. عاد الفرح الحقيقي لقلوب الصغار، وجلس طفلا روهينا يمرحان في الساحة بعد أن ردت لهما كرامتهما وهويتهما المنسوبة لأجدادهم السلاطين. أغلق القاضي الحكيم ميرزا كتاب المحكمة الكبيرة مسدلا الستار على أعقد قضية إنكار نسب شهدتها منصات القضاء. هدأت العاصفة الكبرى التي هزت أركان البلاد، وأشرقت شمس جديدة على مدينة طهرت جدرانها بقوة القانون وبسالة المظلومين. ومع إشراقة فجر جديد تحركت قوافل المحكمة المحملة بالحقوق والأموال المستردة لتطوف على بيوت الفقراء والمستضعفين. وفي أعماق السجن حانت لحظة القصاص، ودخل الحراس لتنفيذ حكم النفي المؤبد وتجريد الطاغية من كل ألقابه. أما الخادم شامان الخائن فقد سيق إلى الأشغال الشاقة المؤبدة ليمضي ما تبقى من عمره يفتت الصخر نادما. وثق القاضي ميرزا وثيقة العهد الجديد في قاعة الحكم لتكون دستورا يحمي كل أم وزوجة تطالب بحقها مستقبلا. دخلت الأميرة روهينا قاعة العرش المطهرة ليست كزوجة مستعبدة، بل كحامية شرعية لإرث أطفالها السلاطين. وفي القرى المحررة أوقد الناس مشاعل الفرح وتبادلوا التهاني بعد أن عادت لبيوتهم البهجة والكرامة المفقودة. سار الطاغية المعزول في دروب النفي وحيدا ذليلا يلفحه لهيب الصحراء كعقاب دنيوي عاجل على ما اقترفته يداه. أيقن القاضي ميرزا أن هذه القضية ستبقى قصة ترويها الأجيال عن قوة الحق حينما يواجه أعتى سلاطين الظلم. تطلع الصغار إلى آفاق مملكتهم الجديدة حاملين في قلوبهم قيم العدل التي غرسها القضاء في نفوسهم منذ الصغر. وهكذا أغلقت المحكمة ملف القضية التي بدأت بصرخة طلاق وانتهت بعرش مسترد وحرية أبدية سطرت بنور العدالة الإلهية. ودي يا جماعة كانت قصتنا النهاردة. أتمنى تكون القصة عجبتكم، ويا ريت تكتبوا لي في الكومنتات انتوا بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، ويا ريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروني إن شاء الله في القصة القادمة.